السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فيديو جديد. اليوم يوم صحيت من النوم قلت لازم اروح اصور، وخططت وسويت مخططات للفيديو الجديد. يوم طلعت للأسف الشديد واجهتني عاصفة رملية شيء غير طبيعي، واضطريت اني انا ارجع البيت، وقلت راح اصور من البيت يكون فيديو ندردش فيه مع بعض ونسولف فيه مع بعض. فكرة الفيديو هذه بسيطة جدا. قناتي تقريبا فيها 140 فيديو، سافرت ورحت اماكن كثيرة مرة، وما عمري قعدت كذا بيني وبين نفسي وقعدت افكر كم دولة انا رحت، كم دولة وش سويت وش ما سويت. ففكرة الفيديو هذه بسيطة. راح افتح القناة حقتي ونمر على دولة، وكل دولة اذا قلت اسمها اول شيء يطلع في بالي راح اقول لكم اياه، وش احسن شيء انا حسيت اني انا واجهته في هذه الدولة، ووش اسوء شيء انا واجهته في هذه الدولة. ومنها راح نعرف انا كم دولة صورت في القناة حقتي الى الحين. راح يكون فيديو انترستنج لان انا ودي اعرف انا كم دولة صورت اصلا. الدولة الاولى اللي انا بديت القناة حقتي فيها كانت جورجيا. وش احسن شيء في جورجيا؟ احسن شيء في جورجيا اتوقع سهولة الفيزا، لانك انت ما تحتاج فيزا لدول كثير جدا يقدرون يروحون ياخذونه من المطار. هم سلسين في ناحيه السياحه والاشياء هذه، فكان هذا شيء مره ممتاز. كان شيء مره ممتاز بخصوص جورجيا. انا مو قاعد يحضرني شيء كذا واو في جورجيا، اوكي، ولكن هذه واحده من الاشياء الزينه اللي كانت في جورجيا. وش السلبيه اللي كانت في جورجيا؟ السلبيه كان شوي الشعب شوي يعني لك عليه شوي في التعامل مع، خاصه مع الخليجيين. هذا الشيء انا حسيته، يمكن اني غلطان، يمكن احنا صار لنا انا واخوي صار لنا موقف. الحين لما افكر جورجيا على طول افكر والله الشعب حقها شوي كان جلف. ونشوف المقطع هذا. ادرس يس ادرس هوتيل ادرس نو ادرس يس روم هوتيل. الدولة رقم 2 اللي صورتها كانت بريطانيا، وكنت مصور في لندن. أنا أساسا كان عندي أشغال في لندن، كنت رايح لأشغال معينة، واستغليت الفرصة هذه إني أنا أصور في لندن. وش أحسن شيء في لندن؟ في تنوع كبير جدا في الثقافات في لندن. لندن ما هي عبارة عن إنجليز قاعدين مع بعض وبس، لا، تنوع كثير. أصلا أنت لما تمشي في لندن راح تشوف ناس أجانب أكثر من البريطانيين أنفسهم. فكان في تنوع كبير جدا في الثقافات وتنوع كبير جدا في الشعوب، وهالشيء هذا انا حبيته، لان اي شيء يطرأ في بالك من اي دوله راح تلقاه في لندن. وش السلبيه اللي موجوده في لندن؟ السلبيه اللي موجوده في لندن للاسف يا اخي الشمس عندهم يا الله تطلع بعذرهم. هم لما يطلع الشمس كل العالم تطلع برا. انا زرت لندن تقريبا حوالي يمكن 12 او 13 مره. من ال 12 او 13 مره هذه اللي زرت فيها لندن، انا نادر كل صوري وكل فيديوهاتي وكل الاشياء اللي انا صورتها هناك كلها وفي غيم فوق. الشمس نادر ما تطلع. الدوله اللي بعدها اللي رحت لها كانت النمسا. ما صورت فيها كثير جدا لان كان عندي يوم واحد فقط 24 ساعة في النمسا، فعشان كذا ما قدرت اني اصور بشكل كبير. ولكن النمسا الشيء الكويس في النمسا، بضطر بقول شيئين مو بشيء واحد، لان النمسا فيها جمال طبيعي بشكل ما تتصوره. يعني الصور والفيديوهات اللي تصورها هناك راح لما تجي ترجع بلدك وتقعد بينك وبين نفسك وتقعد تشوف الصور والاشياء هذه، بتحس ان الصور هذه كلها فوتوشوب ولا ما هي اصليه من كثر الجمال اللي موجود هناك في النمسا. والميزه الرقم 2 اللي لازم اقولها، الشعب النمساوي شعب محترم بشكل غير طبيعي، مره محترمين ويساعدونك بشكل مره يفوق الوصف. وهذه قصه يعني ممكن تبين لك يعني كيف الشعب مساعد ويساعدك بشكل مره حلو. واحده من المرات انا رحت فيها النمسا وكنت واقف في المواقف في مول او شيء من هالقبيل، وانا طالع من المواقف انا ما كنت ادري ان لازم عليها رسوم. وقتها صدفت اني انا ما كان عندي كاش، والماكينه اللي تقبل الفلوس ما تقبل بطاقه، تقبل فقط اوراق نقديه او كوينز. طبعا هذا شيء غريب انك تلقاه في اوروبا زي كذا، انهم ما يقبلون بطاقات. هذا المكان اللي رحت لك كان ما يقبل بطاقات، كان يقبل فقط كاش. قعدت ادور على ATM ولا ادور على اي مكان اقدر اصرف فيه، وما كنت ملاقي في المول هذا ATM ماشين. اصلا كنت اغلب الATM ماشينز كانت بعيده شوي، وانا كنت مستعجل بامشي لان كان وراي بعدها رحله اتوقع وشيء من هالقبيل. انا ناسي لان الكلام هذا صار له من زمان. فلقيت واحد نمساوي كان موجود واقف في المواقف وشايفني وانا قاعد احوس واروح يمين يسار ومدري ايش. فجاء قال لي وشو في عندك مشكله ولا شيء من هالقبيل؟ قلت له إيه، انا مستعجل ومره مستعجل، وانا ما عندي البطاقه هذه، والماكينه حقت والماكينه حقت السياره ما تقبل الا كاش، وما عندي كاش. فابغاك تعلمني وين اقرب ATM ماشين اروح منه. جاء قال اقول انت مستعجل، راح ودفع تقريبا 13 يورو هالرجال هذا، وقال لي خلاص راح امشي. قلت له وشو ما يصير كذا يا اخي، قل لي وين الATM ماشين
انا بروح بجيب الفلوس وبجيك. لا قال لا خلاص راح. قلت له خلاص طيب انا بروح بجيب، قلت بروح بالسياره وبجيب لك الفلوس برجع لك. ورفض الرجال هذا انه ياخذ مني الفلوس وخلاني اروح. وهالشيء هذا ما تلقاه، يعني انك تلقى شخص غريب يجي يساعدك بفلوس مره ما تلقاه في دول كثيره من الدول اللي انا رحت لها. الدولة اللي بعدها طبعا اللي هي اثيوبيا. اثيوبيا من الدول اللي مرة انا حبيتها للامانة. الفيديوهات حقت اثيوبيا كانت اول فيديوهات انا صورتها، وكانت زي التجربة، كنت مصورها انا واخوي، كانت زي التجربة وما نزلتها في القناة حقتي لاني انا كنت احس انها ما هي بزينة الفيديوهات، وما كنت راضي عن الفيديوهات. فبعدين وانا كنت جالس كنت بشتغل على الفيديوهات حقت اثيوبيا وبنزل، ويوم نزلت فيديوهات اثيوبيا ضربت وجابت مشاهدات مرة عالية. الفيديو الاول حق اثيوبيا جاي مشاهدات 200,000 تقريبا، والفيديو الثاني 210,000. كان الريسبونس مرة حلو من الناس، عجبهم مرة الفيديوهات حقت اثيوبيا. وش احسن شيء في اثيوبيا؟ الشيء الجميل في اثيوبيا اللي هو التاريخ العريق اللي موجود والاشياء القديمة اللي هم الى الان محتفظين فيها، والى الان انت تحس ان فعلا اشياء قديمة. طبعا اثيوبيا لما تروح لها تحس انك انت سافرت بالزمان والمكان، وهذا الشيء هو اللي حببني في اثيوبيا، لاني انا حسيت اني انا فعلا سافرت. البلد ينقصها شوي من الاشياء وقاعده تتطور بشكل مهولي سريع جدا، فاتوقع خلال السنوات الجايه راح تكون وجهه مره ممتازه للناس. حاليا هي تعتبر وجهه مشهوره للناس اللي يبغون يروحون السياحه الدينيه في المسيحيه وحتى الاسلاميه، لان في عندهم لا تنسى انه اول هجره للصحابه كانت الى الحبشه. راح تلقى المساجد القديمه اللي موجوده هناك في مدينه هرر، والثقافه الاسلاميه القديمه راح تشوفها على الاصول اذا رحت هناك. الارث التاريخي اللي موجود في اثيوبيا هو الشيء اللي مره حببني، لاني انا احس لما اروح اثيوبيا اني انا سافرت عبر الزمان والمكان زي ما قلت. السلبيه الموجوده في اثيوبيا حاليا اللي هو عدم توفر الخدمات للناس، السياحه العائليه. يعني مثلا اذا رحت انت وعيالك مثلا ما راح تلقى مثلا مولات العاب اشياء زي كذا تقدر تتمشى فيها. فهذه السلبيه اللي انا حسيت انها موجوده، لان يعني انت اذا كعائله ودك تروح وعندك اطفال صغار ما راح تلقى لهم اماكن يقدرون يستانسون فيها ويقدرون يروحون يتمشون فيها. الدوله اللي بعدها طبعا حبيبه الكل الامارات. الامارات طبعا من الاماكن المحببه جدا الى قلبي، وحنا السعوديين مرة كثير نحب نروح إلى الإمارات بشكل كبير جدا. في عندي أصدقاء كثير في الإمارات، وممكن تتذكرون الفيديوهات اللي أنا صورتها مع خويي راشد، وأنا انحجرت في الإمارات لمدة 3 أشهر. أوكي، كانت 3 أشهر وأنا قاعد في الإمارات، كانت أيام جميلة. وش الشيء الكويس في الإمارات؟ الشيء الكويس في الإمارات الأشياء الترفيهية هناك عد وغلط، أشياء كثيرة كسياحة. أنت لما تروح إلى الإمارات تلقى كل شيء، أي شيء تبغاه راح تلقاه. المطاعم أنواع وأشكال، الخدمات الترفيهية أنواع وأشكال، المولات أنواع وأشكال، وهذه ميزة مرة كويسة للإمارات. السلبية اللي موجودة في الإمارات وش تتوقعون؟ أتوقع أغلب الناس يوافقون الرأي. السلبية إن الأسعار يا أخي تو ماتش. الأسعار يعني حق التكاسي والمواصلات مرة غالية، وأتكلم بالأخص التكاسي. المواصلات العامة اللي بالمترو أسعارها مقبولة، ولكن التكاسي، المطاعم، الأشياء هذه مرة غالية في الإمارات بشكل يعني الفلوس اللي أنا أصرفها في 5 أيام في الإمارات أصرفها في شهر في أماكن ثانية. الدولة اللي بعدها أوغندا. أوغندا من الدول اللي يوم رحت لها أنا حسيت براحة نفسية بشكل غير طبيعي، وماني بفاهم، أنا ماني بعرف وش السبب الراحة النفسية. هل هي الأجواء؟ أجواءهم حلوة جميلة. البساطة اللي موجودة هناك كان مرة شيء جميل وخلاني أنا أرتاح فيها نفسيا. السلبية اللي موجودة في أوغندا اللي هو عدم توفر الخدمات بالشكل المناسب، اللي هي الخدمات الترفيهية زي مثلا ملاهي، مولات. هالأشياء هذه ما راح تلقاها في أوغندا للأسف الشديد، وأتمنى أن الدولة تتغير وتوصل إلى تطور أكثر وأكثر. لما أقول لك أوغندا أكيد راح يجي في بالك شخصية مشهورة مرة في أوغندا اللي هو عيدي أمين، الرئيس الأوغندي اللي كان غريب أطوار شوي. عيدي أمين أنا ودي أسوي حلقة أتكلم فيها عن قصة عيدي أمين، وإذا كنتم موافقين الرأي ممكن تكتب لي في الكومنت ماذا تعلم عن عيدي أمين، وإذا تبغاني أصور قصة عيدي أمين اكتب لي في الكومنت، إذا كان عليها طلب واجد راح أسويها إن شاء الله. الدولة اللي بعدها كانت روسيا. كنا رايحين كأس العالم أنا وأخوي لروسيا، وطبعا انهزمنا 5-0 في روسيا.
الشيء الكويس في روسيا الاسعار، انا كنت ماني متوقع ان الاسعار زي كذا. يقول لك موسكو من اغلى المدن العواصم في العالم، بس هذا الشيء انا ما حسيته يوم رحت هناك، لاني حسيت الاسعار حقتهم يعني مقبوله جدا في روسيا. السياحه في روسيا يمديك تسويها والبجت حقك مو بعالي، وهذا الشيء مره حلو. السلبيه اللي موجوده في روسيا صراحه حسيت الاجواء حقتهم شويه كئيبه شوي، يعني حسيت اني انا يعني ما فيها الفرفشه وكذا قاعدين وزعلانين، ما ادري كذا حسيت اغلب الناس زي كذا، يعني ما حسيت اني انا الناس مبسوطه، الشعب نفسه ما حسيت انه مبسوط. هذه السلبيه اللي انا حسيت انها موجوده هناك، لاني انا لما اروح لبلد مثلا ابغى الناس الشعب حقه لما اخذ واعطي معك يا الروسي المفروض يعني على الاقل تبتسم لي شوي، تضحك معي شوي. هذا شيء ما لقيته انا في روسيا للاسف الشديد. الدولة اللي بعدها كانت هونغ كونغ. هونغ كونغ ميزتها انها مكان ملموم وصغير وتقدر تتمشى فيه وتروح وتجي بسهولة تامة، يكفيها تقريبا 4-5 ايام، فتصلح ان الواحد يروح لها كشورت تريب. الشيء السلبي اللي في هونغ كونغ اللي هي اسعار الفنادق مرتفعة شوي، وهذا شيء متوقع لانه واحدة من اغلى العقارات الموجودة في العالم موجودة في هونغ كونغ، لان مساحتها صغيرة فما فيها اماكن كثيرة، اغلبها عماير والاجارات هناك غالية مرة، فعشان كذا تلقى الفنادق غالية ومرتفعة اسعارها مقارنة بالدول الثانية. الدولة اللي بعدها اللي رحت لها اللي هي ماكاو. الميزة اللي فيها قربها لهونغ كونغ، يعني إذا رحت هونغ كونغ تاخذ من هناك قارب وتروح إلى ماكاو 45 دقيقة وأنت تكون موجود في ماكاو. حلو تصلح حق 3-4 أيام، فهذه الميزة عجبتني إنها قريبة من هونغ كونغ وتقدر تروح هونغ كونغ وماكاو في نفس الرحلة. السلبية اللي فيها السياحة الأساسية اللي متركزة في ماكاو معتمدة اعتماد تام على الكازينوهات والقمار والجاملينج، وهالشيء هذا تو ماتش. يعني لو دخلت بقالة بتلقى هناك ماشين محطوطة حقت جامبلينج، مرة تو ماتش. يعني حسيت انه خلاص، يعني بعد 3-4 ايام هناك طفشت لما اشوف ماشين كذا حقت جامبلينج اقول خلاص يا ابن الحلال خلاص، فهمت؟ هذا الشيء اللي انا حسيت انه تو ماتش. لا ننسى انه الكازينوهات، عدد الكازينوهات الموجودة في ماكاو اكثر من لاس فيغاس، وهذه معلومة ما كنت ادري عنها قبل. الوجهة اللي بعدها اللي هي ماليزيا، ورحت وصورت مع حلمي. اكيد انتم تذكرون سلسلة فيديوهات اللي صورتها مع حلمي، كانت ايام جميلة جدا. تحية لك يا حلمي اذا كنت تشوف الفيديو هذا، واتمنى اني اصور معاك مرة ثانية، لان فعلا مرة اي مس يو. لما تسالني عن ايجابيه ماليزيا راح اقول لك انه يمكن اكثر دوله انا احب اسافر لها ماليزيا، والسبب وراء الشيء هذا انه ماليزيا تلقى فيها كل شيء. تبغى بحار تلقى بحار، تبغى سياحه في المدينه وعماير وكذا واسواق تلقاها موجودة في كوالالمبور، تبغى جبال وأشياء جميلة تلقاها في كاميرون هايلاند. الشعب بشكل عام شعب فريندلي مرة ومبتسم، أسعارهم مقاربة للأسعار اللي موجودة عندنا في السعودية. ما أحس إني أنا أتعب لما أروح إلى ماليزيا، وأحس إن الأمور سلسة وبسيطة، تفكيرهم السياحي يرحبون بالسياح، وهذا شيء مرة عجبني فيه. السلبية اللي موجود في ماليزيا والله ماني بقادر أفكر بسلبية موجودة في ماليزيا، لأن فعلا ماليزيا فيها كل شيء، وهذا شيء مرة عجبني أنا. ممكن الشيء الوحيد اللي أنا لاحظته إنه كل ما سافرت ماليزيا لقيتها اغلى من قبل، فالحين ما ادري وش صار فيها، كل ما تصير اغلى واغلى ولا ما ادري وش السالفه. فقد يكون هذا هو السلبيه الوحيده اللي موجوده في ماليزيا. اذروايز ماليزيا من اجمل الدول الموجوده في العالم، وانا مره احب اروح ماليزيا، وواحده من الوجهات المفضله عندي اللي هي ماليزيا. الوجهه اللي بعدها موريشيوس انا رحت لمده 5 ايام. الميزه اللي فيها الجمال حق البحر والشواطئ حقتها شيء لا يعقل، جميل جدا البحار حقتها، وهذه مره يمكن ما تلقاها الا في اماكن قليله جدا في العالم. ولكن السلبيه اللي فيها الاسعار حقتها شويه غاليه، اسعار الفنادق غاليه مره. طبعا انت رايح عشان البحر، اغلب الاماكن الجميله اللي على البحر موجوده فيها حاجزين هالمنتجعات، ما هي اوبن للناس. ولما يكون شيء مملوك من منتجع ولا شيء تكون الاسعار مره خياليه. الاكل والشرب في الفنادق هناك مره غاليه، مره شيء يهد الظهر. اذا طولت في موريشيوس راح تطفش شوي، فحاول انك اذا رحت موريشيوس يا انها تكون رحله قصيره او انه يكون في دوله ثانيه راح تروح لها بعد موريشيوس. والدولة الثانية اللي أنا رحت لها بعد موريشيوس كانت كينيا أنا رحت لها 3 مرات. الميزة وش في كينيا؟ السفاري الخرافية حقتهم، سفاري خرافية جميلة جدا. ورحلة السفاري إذا أنت ودك تسافر وما قد رحت وجربت السفاري لازم تجرب رحلة السفاري حقت كينيا، راح تنبسط مرة. السلبية الموجودة في كينيا شوية الأمن هناك لك عليه في الليل، خاصة أنا كنت أطلع في الليل عادي، ولكن شوية الأمن هناك يعني مش ولود في الليل، فالواحد ياخذ حذره إذا جاي يطلع في الليل.
الوجهة اللي بعدها البحرين. البحرين مرة من الأماكن المقربة إلى قلبي أيضا، وعندي أخويا كثير من البحرين، وأهل البحرين زيهم زي أي دولة خليجية ثانية، نعتبرهم زي أهلنا ونفس كأننا شعب واحد في الأول والأخير. ميزة البحرين الشعب حقه يا أخي فريندلي، وهالشيء هذا فعلا ترى ممكن دول الخليج، مع احترامي لكل دول الخليج، ياما أنا ضيعت هناك، وياما أصلا صارت لي مشاكل هناك، ودايم كنت ألقى ناس كذا من الشارع يجون يساعدونك من دون أي مقابل ومن دون أي حتى ما ينتظر منك كلمة شكرا. وهالميزة هذه مرة تعجبني في البحرين، لأن أنا لما أروح هناك أقدر أدخل وأسولف مع أي شخص في الشارع، ما عندي أي مشاكل لأنهم مرة فريندلي. السلبية اللي موجودة في البحرين إن البلد صغيرة شوي، وهالشيء هذا يعني إذا كانت عندك أيام إجازة كثير راح تطفش شوي في البحرين، لأنك ودك تروح إلى أماكن ثانية. تبقى البحرين من الوجهات اللي مرة أنا أحب أروح لها. أهل البحرين ناس فريندلي مرة، وهالشيء هذا مرة يعجبني في البحرين، لأنها من أكثر الدول اللي الناس حقينها فريندلي معاك، مرة من أكثر الدول اللي رحت لها في حياتي. الوجهة اللي بعدها الكويت. الكويت أنا رحت وصورت مع عبد الله الجزاف. ميزة الكويت اللي هي تنوع المطاعم فيه هناك، تنوع جميل مرة، والمطاعم اللي هناك أكلهم تحس الكواليتي حقت الأكل مرة كويسة، ويهتمون في تقديم الأكل بشكل كبير جدا، ممكن أكثر من دول كثيرة رحت لها أنا. السلبية اللي موجودة في الكويت قلة الأماكن السياحية اللي موجودة في الكويت، وهالشيء هذا أتمنى أن يتغير في المستقبل. من الكويت انطلقت رحت إلى رواندا، وميزة رواندا أكيد واجد ناس اللي يعرفون عن رواندا شيء راح يعرف إنه رواندا من أنظف الدول في العالم، ويسمونها سنغافورة أفريقيا. مرة نظيفة، وأكثر دولة آمنة في أفريقيا هي رواندا. تقدر تطلع الساعة 3-4 بالليل ما عندك أي مشاكل، ما في أي مشاكل، ما حد يتعرض لك، ولا ما في نصب واحتيال، مرة ما في هناك، ما في سرقات. دولة آمنة بشكل أنت ما تتخيلها، ونظيفة بشكل أنت ما تتخيلها. السلبية اللي موجودة في رواندا أيضا قلة الأماكن السياحية اللي موجودة في رواندا، وهذه ممكن قاعدين نلاحظ أنها موجودة كثيرة في دول أفريقية كثير. يعني أغلب الدول الأفريقية تلقى فيها شيئين خاص في هالدولة هذه، ما تلقى خدمات ترفيهية كثيرة في هذه الدولة. الدولة اللي بعدها أذربيجان. الميزة اللي هناك الأكل حقهم لذيذ جدا، فعلا من الدول اللي أكلهم مرة حلو، وتستطعم الذائقة الجميلة في الأكل حقهم. من السلبيات اللي موجودة في أذربيجان قلة الأماكن السياحية اللي موجودة في أذربيجان، وهالشيء هذا يخليك إنك تروح دولة ثانية مع أذربيجان إذا جيت تروح إلى أذربيجان. طبعا من الخيارات اللي موجودة إنك تروح أذربيجان وجورجيا مع بعض، لأنهم قريبين من بعض. الدولة اللي بعدها معانا في الليست اللي هي إندونيسيا. الميزة اللي في إندونيسيا عندهم طبيعة خلابة، وأنا استغربت جدا يوم عرفت إن إندونيسيا دولة كبيرة مرة. تخيل إني أنا رايح إندونيسيا وأنا ما كنت أدري حجم ومساحة إندونيسيا كبيرة جدا، وفيها أشياء غريبة إلى ما تقول، بس مرة أشياءهم الغريبة كثيرة جدا، والتنوع الثقافي عندهم شيء مهولي مرة، وهذه ميزة جميلة جدا في إندونيسيا. لما أقول لك إندونيسيا يجي في بالك بالي، جزيرة بالي، وجزيرة بالي جزيرة مشهورة كسياحة، واحدة من أفضل الأماكن السياحية في العالم جزيرة بالي. السلبية اللي موجودة في إندونيسيا صراحة سلبية واحدة بس، اللي هي جاكرتا زحمة غير طبيعية بشكل غير طبيعي. يعني أتذكر أنا رحت وقابلت بدر بنجر، وكان يمشيني بالدباب، لولا الله ثم دباب بدر بنجر كان ما أمداني أشوف ولا شيء. السيارة مشوار أبو كيلوين تقطع في ساعة ساعتين بسبة الزحمة الكبيرة اللي موجودة في جاكرتا. وهذا يمكن وهذه السلبية اللي ما عجبتني في جاكرتا، الزحمة الشديدة جدا اللي موجودة هناك. الدولة اللي بعدها والوجهة اللي بعدها السودان. يا الله لما أقول لك السودان أنا متحسف تحسف كبير جدا إني أنا رحت السودان لمدة 5-6 أيام فقط. لازم يبغى لها زيارة ثانية، لأني أنا قعدت 5 أو 6 أيام في السودان، هذه مدة قصيرة جدا. السودان فيها أشياء يبغى لها أنها تكتشف، وكثير من الناس ما شافوها. لازم أرجع للسودان مرة ثانية وأصور. هالمرة هذه راح أطول إن شاء الله في السودان. الميزة اللي في السودان الراحة النفسية اللي أنا حسيتها هناك، كانت راحة نفسية عظيمة صراحة، وأنا ما أدري وش السبب اللي أنا حسيت فيها. الشعب طيب مرة، حق الشعب السوداني شعب طيب مرة، وهذه ميزة لازم أذكرها. إذا جيت تروح للسودان صدقني ما راح تحس إنك أنت إنسان غريب، راح تحس إنك أنت بين أهلك وناسك. السلبية اللي موجودة في السودان طبعا أغلبنا احنا نعرف السلبيات اللي موجودة في السودان، اللي هي قلة التطور والأماكن السياحية والترفيهية اللي موجودة في السودان، وأتمنى الشيء هذا يتغير
في المستقبل القريب يا رب. الوجهة اللي بعدها كانت إلى تركيا. الميزة اللي في تركيا الأكل حقهم لذيذ جدا جدا جدا، أكلهم لذيذ، والتنوع في المطاعم شيء مرة جبار، والشيء هذا مرة عجبني هناك في تركيا. السلبية اللي موجودة في تركيا للأسف الشديد، يعني مع احترامي لكل الأتراك ومع احترامي للناس التركيين، بس تركيا هي يمكن الدولة الوحيدة اللي أنا ما أفكر إني أرجع لها مرة ثانية، يعني ما أفكر إني أرجع لها. ويمكن ناس كثير يختلفون معي في الشيء هذا، بس أنا ما حسيت إني أنا ارتحت أبدا. أنا في حياتي كلها مرتين كلمت الشرطة علشان مشاكل في دولة، مرتين كلمت الشرطة، وهالمرتين هذه كلها كانت في تركيا. الشعب شوي يعني تعامله سيء مع الخليجيين، وهالشيء هذا ترى كثير من الناس يتفقون معي فيه. وأنا صراحة لما أروح لدولة أتمنى إنه الشعب يكون مرحب فيني، مو بإنه قاعد يقول لي وش جاب ذا. ما أبغى زي كذا. أنا لما أروح إلى دولة معينة رحب فيني، إذا رحت إلى دولة معينة رحب فيني، لا تحسسني إني أنا جاي غصب عنك ولا جاي عبء عليك. هذا الشيء اللي أنا حسيته في تركيا. قلة الابتسامة يا أخي، ما يبتسمون، ما عندهم شيء اسمه ابتسامة. مرة نادر تلقى أحد يبتسم، وللأسف الشديد إذا لقيت أحد يبتسم وأسلوبه وتعامله كويس معاك، احتمال كبير إنه قاعد يسوي شيء، إنه ينصب عليك أو شيء من هالقبيل. وأكرر اعتذاري للتركيين اللي قاعدين يتابعون الفيديو حقي، لأن فعلا هذا اللي صار معاي، ولازم أنا من واجبي إني أقول الصدق، مو بجامل. وهذا الشيء صراحة خلاني أقرر إني أنا ما راح أروح تركيا إلا إذا اضطريت إني أروح تركيا. زي الرحلة حقتي راحت، أنا كنت مضطر إني أروح تركيا عشان الترانزيت الطويل اللي كان موجود هناك في تركيا، نزلت وصورت، ولا ما كانت عندي نية إني أروح لتركيا بسبب المشاكل اللي أنا قلتها الحين. الدولة الثانية اللي أنا رحت لها من تركيا اللي هي كولومبيا. لما تروح لكولومبيا تحس ان المكان كذا فرفوشي شوي، وتحس ان الشعب بشكل عام فريندلي، مو بشعب سيء ابدا زي اللي احنا قاعدين نتخيل. الشعب الكولومبي فريندلي مره. الاماكن اللي هناك اماكن جميله ان الواحد يشوفها في كولومبيا. السلبيه اللي موجوده في كولومبيا اللي هي الامن والامان وانتشار الأدوية المحرمة. وأنا ما أقدر أقول الكلمة هذيك لأن اليوتيوب بيقفل على الفيديو حقي إذا قلت الكلمة هذيك، بس أغلب الناس حنا فاهمين أنا وش قصدنا. المدمنات بشكل عام، ما ودي أجيبها كذا من indirectly لأن الكلمة هذيك أنا لو استخدمها أحس إنه بيكون عليها demonetization للفيديو، وهذا شيء أنا ما أبغاه. فالمدمنات بشكل عام كثيرة مرة هناك وتنباع في الشارع، وهذا شيء صراحة عيب. يعني يجي يعطيك إياها كأنه قاعد يبيع لك علك ولا بيبسي. هذا شيء جدا سيء في كولومبيا. الدولة اللي بعدها كانت البرازيل، بس اني انا ما طلعت من المطار اصلا فما راح احسبها. الدولة اللي بعدها ساوث افريكا، جنوب افريقيا. الميزة اللي في جنوب افريقيا في تطور كبير في جنوب افريقيا. انا انصدمت يوم رحت جنوب افريقيا. جنوب افريقيا كانت من الدول اللي انا ما خططت اني اروح لها، كانت وكنت غصبا عني اروح لان المطارات كانت تقفل، وغصب اني اطلع من كولومبيا، واضطريت اني اروح الى جنوب افريقيا لان هذه كانت الوجهة الوحيدة المفتوحة بالنسبة لي وقتها. انا انذهلت من التطور العمراني اللي موجود في جنوب افريقيا. ما تخيلت في يوم من الايام ان جنوب افريقيا متطوره للدرجه هذه. السلبيه اللي موجوده في جنوب افريقيا للاسف الامن والامان معدوم. الامن والامان فعلا معدوم لدرجه انا اتوقع انه اكثر دوله غير امنه انا رحت لها هي جنوب افريقيا. غير امنه نهائيا. وكم واحد من اخوياي راح هناك وانسرق للاسف الشديد. فاذا رحت جنوب افريقيا احذر. المكان جميل والدولة فيها أماكن كثير مرة حلوة لازم تشوفها، ولكن انتبه من الأمن والأمان هناك. الدولة اللي بعدها تنزانيا، وفي تنزانيا أنا رحت زنجبار فقط، يعني ما رحت إلى أماكن ثانية. مخطط إني أروح لها بس إلى الآن ما رحت لها. زنجبار الميزة اللي فيها كانت قربها الثقافي من الدول العربية، لأنها كانت أساسا محكومة من عمان. فزنجبار تلقاها كذا طابع العمان يغلب على أشياء كثيرة هناك. السلبية اللي موجودة في زنجبار، شوف هذا رأيي الشخصي أنا، ومرة كثير ناس يوم أقول لهم كانوا مختلفين معاي، بس أنا حسيت إنها overrated، بمعنى إنه أحس إن الناس يمدحونها لدرجة إني أنا كنت رايح وأنا حاط ستاندرد مرة عالي. يوم رحت هناك ذهلت، يعني إنه نهب للدرجة اللي أنا كنت متخيلها. فانصدمت شوي يوم رحت هناك. الأسعار اللي هناك كانت واحدة من السلبيات اللي مرة ما عجبتني. أسعارهم مبالغة فيها، وفي استغلال مرة كثير للسياح، وهذا شيء صراحة ما عجبني هناك. وطبعا الوجهة الأخيرة اللي كانت في القناة حقتي، أفضل وجهة في العالم وأفضل مكان في العالم بالنسبة لي اللي هي السعودية.
افضل مكان في العالم ممكن تروح له السعوديه. الميزه اللي موجوده في السعوديه تنوع كبير جدا في الاماكن، تلقى جبال، تلقى بحر جميل، تلقى نفود، تلقى مدن عمرانيه جميله جدا، تلقى تاريخ، تلقى حضاره. وزي ما احنا عارفين السعوديه دوله كبيره جدا، تلقى فيها اشياء تنوع كبير جدا. اتوقع السعوديه راح تكون وجهه سياحيه خرافيه جدا في المستقبل القريب ان شاء الله. وهذه كل الدول اللي انا رحت لها وصورت فيديوهات في هذه الدول. في دول ثانيه انا رحت لها بس ما صورت فيها، وان شاء الله راح ناوي ارجعها واصور. ان شاء الله عجبتكم الفكره هذه، وان شاء الله باذن الله راح يكون لنا لقاء قريب جدا من الفيديوهات المحببه جدا على قلبي. هذا الفيديو والفيديو اللي تحت، هذه الفيديوهات انا مره احبها ومن قلب سويتها وانا قاعد اسويها. فاذا ما كنت شايف الفيديوهين هذه القي نظره عليهم، ان شاء الله تعجبك، ونشوفك على خير ان شاء الله. مع السلامه.